السلام عليكم يا خاوتي. خاوتي، واحد المغربي كان عاش في الجزائر، عاش 10 سنين، لاباس عليه، ياكل يشرب، خدام ويشكر في الجزائر، وكان يدير التيك توك في الجزائر وكان يدافع على الجزائر. ومن بعد غير تبون دار الفيزا، عاود دخل المغرب ولا يسب في الجزائريين. هاو علاش العياشي، علاش ما ديرش فيه الخير. دوك ندير لكم la vidéo. الصدمة كبيره، والله والله الصدمة كبيره. دوك ندير لكم la vidéo، شوفوا يا خاوتي. 10 سنين هو ياكل في الماء والملح في الجزائر، ومن بعد ولا يسب في الجزائريين. والله يرعب عليه، ماشي راجل، اقسم بالله رخيص. 10 سنين هو عايش في الجزائر، دروك يسب في الجزائريين. خاوتي، نحط لكم la vidéo، تشوكاو، والله والله اقسم بالله. خاوتي، ندير لكم la vidéo ديالو كيما كان عايش في الجزائر. سمعتو خاوتي؟ كيما كان عايش في الجزائر، شوفوا كيف يهضر على الجزائر، ومن بعد كي دخل المغرب، عنده une semaine ملي دخل، شوفوا كيف كيهضر على الجزائريين. C'est un truc de ouf. والله يا خاوتي تشوكاو، اقسم لكم بالله تشوكاو يا خاوتي. كيش كان يهضر على الجزائريين كيما كان في المغرب يشكر فيه، كيما كان في الجزائر يشكر فيهم، وكاك الجزائر ما كانش كيما هما، الناس ضيوف. وكي دخل المغرب شوف كيفاش لا يسب الجزائريين. عليها الجزائريين، اي مغربي ما تزيدش ديروا الخير حتى في مغربي، اقسم بالله. خرجكم من الكار، خرجكم من الكار يا خاوتي. شوفوا la vidéo خاوتي، شوف شوف la vidéo وانتم جيجيو وشوفوا نتوما المغاربه ما تكونوا d'accord معايا، ما نتوما تكونوا d'accord معايا. شوفوا la vidéo، ندير لكم la vidéo وشوفوا فيها، تقولوا لي صح والله ماشي راجل رخيص. J'espère bien المغاربة ماشي هكذا كامل. بيا انا يكونوا عاطيني اقامه، اقسم بالله خوتي ما نكرهش في بلاد الشهداء. قبل ما نتزوج وانا هنايا، ولا كاين الخير غير ولد الحرام. ولا كنت انت فيك الوسواس هذا اللي كتب لي التعليق قبيله، وخليك متابعني اخويا. حتى حنا راه بقات لنا شي يومين ولا 3 ايام وغادي نمشيو ان شاء الله. تقول تبون مزور، جابوه العسكر، دولة مدنيه. واحد القضيه، كاس افريقيا اقسم بالله ما باغينكم تجيو له، ما باغينكم تجيو لكاس افريقيا باش ما تشوفوش المغرب كي ولات داير. المغرب راه ولات اوروبا، المغرب لين على الشيطان. عندك يكذب عليك راسك، تشوف شي فيديو فيه الفقر وكذا وهادي وتثيق بان هذا هو المغرب. ولا نوريك الفساد فين كاين في الجزائر، ونوريك الاوطيلات اللي كدير الدولة الدعاره.